شايفين ما شاء الله عملت كام طبق وعملت كام قطعة؟ حوالي 35 قطعة ما شاء الله. هنا بقى كنا خلصنا قلية. بصوا بقى الناجتس. هوي هوي. بصوا ناشفة ازاي، تحفة. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني قوي من الفيديو اللي فات. تعالي اقولك بقى روتين خزين فراخ رمضان من نص كيلو بانيه. هتخزني فراخ طول الشهر. هنعمل النهارده الناجتس، وصفة بقى اقتصادية وكلها توفير، ده غير طبعا ان الاطفال كلها بتعشقها. معانا هنا هنحتاج نص كيلو بانيه مفروم في الكبة، ومعانا هنا بطاطستين نيين، ومعانا بيضايه، ومعانا نشا ودقيق، والتوابل بتاعتنا توم باودر، بصل باودر، كمون، كزبره، فلفل، والملح طبعا. وطبعا لسه هقولك اللي هنحتاجه للتغليفه بتاعتها. يلا بينا نبدا الوصفه. هتبشري البطاطستين بمبشره البصل العاديه، وبعد كده هنضيف عليهم البيضايه ونضربها في قلب البطاطس. البيضايه دي هي اللي هتمسك لي العجينه في قلب بعضها. هنحط التوابل بتاعتنا، طبعا دي توابل انا حطها على بعضها، كمون وفلفل اسمر وكزبره، وهنا الملح، وهنا الثوم البودر والبصل البودر، ثوم البودر والبصل البودر. وهنا الدقيق ده انا حاطه عليه حبه بيكنج باودر، هاخد جزء منه للعجينه وجزء منه هيبقى للتتبيله الخارجيه. هكذا النشا، هي معلقه نشا واحده. هقلب كل المكونات دي ببعضها، وبعد كده نضيف عليها الفراخ او البانيه المفروم. هعجنهم مع بعض وارجع لك تاني. لحد ما ارجع حطي لي لايك واعملي لي اشتراك في القناه. هستنى رايكم في الكومنتات. هنا بقى كنا عجننا العجينه كويس جدا ودخلنا كل الحاجات الموجوده فيها في قلب بعضها. هنجيب بقى هنا البتاع الاصفر ده، بيبقى موجود عند العطار، الكورن فليكس تقريبا. بتجيبيه هو بيبقى خشن شويه، فبتديله طحنه في الكبه او في بتاعه التوابل بتاعه الخلاط. ومعانا هنا فيجيتار وتوم باودر وبصل باودر. برضه هنحط نفس اللي حطيناه في قلب العجينه. التوابل بتاعتنا اللي هي كمون وكزبره وفلفل اسمر وحبه ملح برضه. طبعا ده كله بيخلي طعم الغلاف اللي بره ده طعمه حلو، ليه طعم كده. حوالي 3 معالق دقيق ومعلقه نشا كبيره، ونقلب كل التوابل دي في قلب بعضها. طبعا الفيجيتار انت حره، عايزه تجيبيه حار عايزه تجيبيه بارد براحتك. في ناس ما بتتبلش الغلاف الخارجي ده، فبحس ان بره كده بيبقى دلع وملوش طعم، لاني اصلا الكورن فليكس ده ملوش طعم، ملوش اي نكهه، ولا دلع ولا حادق ولا في اي توابل. بس انت لما بقى بتتبليها بيديكي طعم احلى. تعالى بقى نشوف هنشكلها ازاي. طبعا كالعاده هنجيب طبق فيه حبه ميه عشان تبقى العجينه سهله تتشال من ايدينا. ناخد كده من الميه، شكليها بقى صوابع، شكليها نفس كده شكل الناجتس، شكليها مدوره براحتك خالص. بصي البضايه بقى بتخليها متماسكه، والبيكنج باودر بينفشها ويخليها كده مش مكتومه. ونروح منزلين بيها هنا. طبعا هعمل كذا واحده عشان مش كل شويه بالايديا من التتبيله. فين بقى اللايك الحلو ده؟ كل سنه وانتم طيبين ويعود عليكم الايام بخير دايما يا رب. اتمنى تكونوا مبسوطين مع عريسة الستات. ما تخافيش، لو البطاطس حطيتيها نيه وبتبقي بشرها بتبقى رقيقه جدا، بتستوي بسرعه. في ناس بتسلقها عادي برضو، يعني براحتكم. عايزه بقى تشكليها صوابع، طبعا العجينه دي هتقطع معانا كتير جدا، غير بيبقى فيها نكهتها يعني. وبعدين انت بتبقي ضامنه انت حاطه في قلبها ايه، ضامنه التوابل بتاعتك، ضامنه اصلا مكوناتها هي ايه. لكن بصراحه اللي بره دي بتبقاش مضمونه خالص. يعني انت لما بتجيبي كميه كده وتعمليها وتحطيها في الفريزر، هتعملي بقى لاولادك مستعجله مثلا على اكله معينه، جنب حبه مكرونه، جنب بطاطس محمره، هتتاكل جنب حبه سلطه، حبه رز. انا بصراحه بعملها كده واشيلها في علب في الفريزر، بتنفعني. طبعا الاقي ايديا بتلزق اخد حبه من الميه. طبعا ما ينفعش نعمل زيت علشان الزيت هيخليها تفصل بينها وبين التوابل نفسها، عشان كده بناخد ميه. بصي بتمسك على طول في قلب العجينه، في قلب التتبيله. بصي بتبقى متماسكه وجميله، ده غير بقى طعمها بيبقى ايه، تحفه.
ولا بتتقطع منك، ولا مثلا تقولي ده البطاطس نيه فتبقى ناشفه في قلبها. لا، مجرد ما عجنتيها البطاطس بتبقى كمان علشان مبشوره بتبقى لينه معاكي، فبتتشكل زي ما انت عايزه. بصي ما شاء الله عامله ازاي. هتبل الباقي وارجع لكم تاني اوريكم الكميه اللي طلعت. حطوا لي لايك بقى لحد ما ارجع. هنا بقى كنت قطعتها وتبلتها. شايفين ما شاء الله عملت كام طبق وعملت كام قطعه؟ حوالي 35 قطعه ما شاء الله. بصوا، على فكرة طبق المية اللي بتقطعي بيه ده بيخلي كمان الطبقة الخارجية دي تمسك عليها. شايفين ما شاء الله 35 قطعة. شوفي بقى لو هتشتريهم من بره هيكلفوكي كام. فبصراحة توفير جامد. وغير كده حاجات بقى انت حطاها مضمونة، حاجات نظيفة من بيتك حطاها بايديكي. تعالوا بقى نعمل جنبها كمان رز الريزو. تعالوا نشوف بقى هنعمله ازاي. عندنا هنا حلة فيها حبة زيت او حبة سمنة او زبدة، اي مادة دهنية عندي. هنولع بقى على الزيت بالمرة عشان نقلي اهو. هنقليها من غير ما تدخلها ولا الفريزر ولا حاجة. اما بقيه الكميه بصراحه انا بحطها في الفريزر زي ما هي في الطبق كده، وبعد كده بطلعها متجمده، بروح شايلها في قلب علب التلاجة. لما بحتاج بقى اطلع منها بطلع قطعتين من بقطعتين، او مثلا الكميه اللي انا عايزاها تسيح وبعد كده اروح قليها. عايزه بقى تعمليها في الاير فراير براحتك، بس انا قلت اعملها في الزيت، ده المتوفر لمعظمنا. لكن انا بصراحه معظم الوقت بعملها في الاير فراير، برشها يا دوبك بزيت، فرشه زيت كده او الفشاش بتاع الزيت، واروح بقى مدخليها، بتبقى تحفه بصراحه. هنحط هنا بقى في الزيت، معانا هنا حوالي كوبايتين رز غاسلينه طبعا. طبعا انت بتروحي تشوفي الطبق ده بتشتريه بكام. طبق الريزو بالفراخ الناجتس بالباربيكيو. الزيت معانا قدح، لازم طبعا الزيت يكون سخن جدا. بسم الله. طبعا انا بسيب الرز في قلب الزيت عشان يتغلف ومبقاش معجن. هحتاج هنا بقى توابل: كركم، توم باودر، بصل باودر، بابريكا، وطبعا كزبره وملح وفلفل، كمون. هنزل بيهم بقى يتحمصوا معاها. هنا بقى حطينا التوابل تاخد تشويحه مع الرز عشان تطلع الزيوت بتاعتها. حبه ملح. هقلب التوابل مع الرز كويس. يا سلام على الريحه بقى. وانزل هنا بكاتل ميه سخنه. هغطي عليه بقى يستوي ويتشرب. انا عايزه بس اوريكم الناجتس وانا بطلعها. بصوا ما شاء الله، شايفين؟ هحط طاسه تانية واوريها لكم. بصوا ما شاء الله عامله ازاي. بصوا ناشفه ازاي، تحفه. تبرد بس شويه ونشوفها مع بعض. اللايك والاشتراك في القناه ما تنسوش، عندنا وصفات تانية كتير حلوه قوي هتعجبك. هكمل قليتها وارجع لك تاني. بصوا بقى كنا خلاص خلصنا قليه. بصوا الناجتس ما شاء الله عليه، وطبعا مستوي من جوه هوريهولكم اهو. بصوا، بصي بقى من جوه. بصي من جوه، مش عارفه انت شايفاه كده ولا لا. وبصي متماسك ازاي، ولا ساب ولا فك ولا حطيته في الفريزر حتى، يعني عاملاه على طول. وطعمه بقى ولا ريحته قلب الدنيا بصراحه. كده بقى تاكليه مضمون، حاجه مضمونه انت عامله بايديكي، مهما تكوني حاطه فيه ايه، حتى لو ما فيهوش فراخ اصلا انت عارفه انت حاطه مكونات ايه، غير اللي بيتجاب من بره مش عارفه اصلا محطوط ازاي ولا معمول بنظافه ولا لا. وده الرز كان استوى معانا. بصوا مفلفل وجميل ازاي. تعالوا بقى نعمل طبق الرز اللي هو الريزو زي اللي بتشتروه من بره. ايام الرخص كان ب60 و70. يا ترى دلوقتي وصل كام؟ كأنك اشتريتي وجبة لولادك من بره تضحكي عليهم بيها. انت كده اكلتيهم اللي نفسهم فيه بطريقة مضمونة. يعني لو عملتي لنفسك يوم ولا يومين في الشهر، عملتي مثلا الوجبات دي وخليتيها في الفريزر، هتريحك طول الاسبوع. حتى لو انت بتشتغلي هتريحك طول الشهر كمان. اهو هنحطه هنا على الرز.
هغسل ايديا وارجع لكم. اهو مش ده الطبق اللي بينزل لكم، واجي الباربيكيو. طبعا دي وجبة عملية جدا، وتنفع كمان لفطار رمضان. انت راجعه من الشغل ومفيش وقت ان انت تعملي فطار، فبسرعه هتطلعي الناجتس ويا دوبك تعملي جنبها حبه مكرونه، حبه رز، هتنجز معاكي وقت. عايزين بقى ندوق، بصراحه انا جعانه. بصوا ما شاء الله عليه الطبق. بصوا عشان انا جعانه بقى. هتوحشوني لحد الفيديو الجاي. هستنى منكم الدعم بلايك واشتراك ورأيكم في الكومنتات، واتمنى ان انتوا تجربوها وتبعتوا لي صور الحاجات اللي بتجربوها وكل انا عملتها وما تكونوش عارفينها او ما جربتوهاش قبل كده. جربوها هتعجبكم جدا وهتعجب اولادكم. يلا كل سنه وانتم طيبين. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.